مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والسنة، فلذا نرجو أن نستمع خطابا عربيا لهذا الغوض السامي. نقدم أمامكم عبد الرحمن ابن الحافظ محمد ساجد من الصف الرابع أن يلقي خطبة عربية حول موضوع القرآن دستور الحياة الإنسانية، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي أنزل على عبده محمد النبي الأمي ولم يجعل له عبدا، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المبارك: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. صدق الله العظيم. وقال نبينا وسيدنا صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس البرنامج وزملاء الكرام ويا أيها المستمعون، قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم كما سمعتم الآن، وهكذا قرأت حديث النبي المحترم صلى الله عليه وسلم الذي يظهر خصائص القرآن العظيمة ومرتبة من يشتغل بالقرآن تعلما وتعليما. إخواني في الدروس، إني أود أن أسعد بتبيين فضائل القرآن، وأحظى بأن أكون رطب اللسان بذكره الكريم. أيها الإخوان، هل أنتم تعلمون ما هو القرآن الكريم؟ القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. القرآن هو الكتاب الذي نزل لهداية الناس إلى الطريق المستقيم. القرآن هو الكتاب الذي فيه دستور الحياة الإنسانية. القرآن هو الكتاب الذي فيه شفاء للناس بما في الصدور. أيها الإخوة، فعلينا أن نعمل بما جاء في القرآن بعد أن تقبلنا دستور حياتنا، وأن نأخذ أحكامه بالنواجذ، ونحث إخواننا المسلمين على أن يعيشوا بمنهاجه ويسلكوا سلك هدايته في كل مكان وزمان. ولكن نحن نعلم جيدا أن كثيرا من إخواننا المسلمين لا يتوجهون إلى هذا التنزيل العزيز وأحكامه ومسائله، ويقولون أن يتلوا جزءا أو آية من القرآن الكريم للبركة واليمنة بالإضافة إلى ذلك. لا يريدون أن يبعثوا أولادهم إلى المدارس العربية الإسلامية لتلقي القرآن والسعادة بتلاوته، مع أن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المستمعون، هذا الحديث يحث كل منا على تعلم القرآن بأنفسنا، ويكلف أولادنا بتعليمه وعمله. واعلموا أنه قد فاق أهل القرآن ومن قام بتحفيظه والعاملون به على سائر الناس، ومعلم القرآن
يرضون بالشر وعلو المنزلة على غيرهم من المسلمين في الدنيا والآخرة. أيها المستمعون، ألا تعلمون المثل الذي ضربه رسول الله صلى الله عليه وسلم لحث أمته على قراءة القرآن بعد الإيمان به والاهتداء بنوره بعد الاعتقاد به؟ فيقول النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأسرجة ريحها طيب وطعمها طيب، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل الثمرة التي لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. أيها المستمعون، إن رسولنا صلى الله عليه وسلم يدعونا بهذا المثل إلى القيام بقراءة القرآن ويرغبنا فيه، إذ هو روح حياتنا ونور هدايتنا. أيها المستمعون، هذا هو القرآن المبارك الذي أعلن الله تبارك وتعالى صيانته، وقال في كلامه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهل يسكن رجل تحت السماء بعد إعلان هذه الصيانة أن يستطيع ضياعه ودرسه ويطيق محوه ويقتدر على تحريفه وتبديله؟ فيكون الجواب لا، أنتم تعلمون. فرأى العالم رأي العين، وشاهدت الدنيا كلها ثورة كبيرة ضد هذا الكتاب المقدس في أزمنة مختلفة، ولكن فشلت كل ثورة، وبقي هذا الكتاب محفوظا مأمونا مفيضا نورا، ويستمر إن شاء الله هكذا إلى قيام الساعة، ولن تلد رجلا نابغا يستطيع تحريفه. أيها المستمعون، والقرآن تحداهم جميعا: لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وقال في موضع آخر: فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. أيها المستمعون، إن الكفار بذلوا جهودهم الجبارة واختتموا مواهبهم البالغة في هذا الصدد، ولكن أخفقت مساعيهم المكذبة ورسبوا في هذا العمل الشنيع. إخواني، إلى أين نذهب؟ كم مدة نتغافل عن القرآن؟ متى نلتفت إلى الله وإلى كلامه؟ تعالوا إلى كلمة التوحيد فنتضامن ونتوحد ونكون محببين لدى الله. وبذا أختتم كلامي، وما علينا إلا البلاغ.